السلام عليكم ورحمة الله، يسعد أوقاتكم. بحب رحب فيكم وبرحب بكل مشترك جديد نور قناتي. بتمنى دايما تكونوا بخير يا رب. وبسم الله بنبدأ فيديو اليوم. وصفتنا لليوم هي طريقة عمل البانكيك. وصفة للبانكيك جدا ناجحة، بحبة بيض واحدة بتحصل على كمية جدا وفيرة. شوفوا ما شاء الله طلع معنا النتيجة جدا مشهية وكتير حبت البانكيك خفيفة واسفنجية. وهلأ خلينا ننتقل لطريقة التحضير. بداية لتحضير وصفتنا بدي أحتاج لحبة بيض بحرارة المكان، رح أنزلها بطبق واسع. بعد هيك بدي أنزل عليها برشة بسيطة من الملح وظرف من بودرة الفانيلا، ورح أخفق البيضة لحتى تنخفق معاي كتير منيح. بعد هيك بدي أحتاج ل3 معالق كبار من السكر، ورح أقلبهم مع بعض لحتى أتأكد إنه حبيبات السكر ذابت معاي تماما. بعد هيك بدي أحتاج لمعلقتين كبار من الزيت النباتي، رح أضيفهم على الخليط وأقلبهم مع بعض لمدة دقيقتين بالطريقة الموضحة قدامكم. بعد هيك بدي أحتاج لنصف كوب من الحليب السائل، في حال ما كان متوفر ففيكن تضيفوا نصف كوب من الماء و3 معالق صغار من حليب البودرة. قلبتهم مع بعض تقليبة بسيطة. بعد هيك بدي أضيف كوب من الطحين ولازم ننخله. عملية النخل جدا مهمة لحتى يطلع معنا الخليط ناعمة فيه أي تكتلات، ويطلع معانا العجين بعد الخبز كتير هش وسفنجي. هلا رح أنخل كوب الطحين فوق المواد السائلة، وبدي أضيف معلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر، وأقلب مكونات السائلة مع المكونات الجافة لحتى أتأكد إنهم امتزجوا تماما. وهلا بستمر بالتقليب باستخدام الخفاق لحتى نحصل على قوام خليط جدا ناعم. شوفوا ما شاء الله قوام الخليط طالع معنا جدا ناعم، وهذا هو القوام المطلوب. في حال حسيتوا إنه العجينة طلعت معكم خفيفة ففيكم تضيفوا معلقة من الطحين، أو حسيتوا إنها كتير تقيل فبتخففوها بمعلقة صغيرة من الحليب. هلا فرغت خليط البانكيك بالكيس. بعد هيك لحتى نخبز البانكيك بطواية غير لاصقة لازم تكون معانا ساخنة والنار تحتها هادي. رح انزل بكميات من البانكيك بهاي الطريقة. طبعا حجم قطعة البانكيك انتوا بتقدروا تحددوه، فيكم تصغروها او تكبروها لكم حرية الاختيار. اول ما تبدأ تعمل ثقوب على الاطراف هيك بتتأكدوا انه عجينة البانكيك جاهزة. بنتأكد لحتى تنشف الاطراف. بعد هيك بنقلبها على الوجه الثاني لمدة دقيقة واحدة بس لحتى نتأكد انها استوت من الجهتين بالطريقة الموضحة قدامكم. طبعا ما بتاخد معاكم وقت، مباشرة بتستوي. شوفوا ما شاء الله كيف طلع معنا نتيجتها جدا ناجحة من أول مرة. هلأ بستمر بنفس الطريقة لحتى أنهي كل كمية البانكيك. طبعا قطع البانكيك ما بتاخد معاكم أكتر من دقيقتين بالطواي. وهاي هي نتيجة البانكيك بعد ما خلصت خبز. شوفوا ما شاء الله طالعة معانا نتيجتها جدا ناجحة ورائعة، والعجينة جدا هشة وطرية. بنصحكم تجربوها. هلأ بدنا ننتقل لمرحلة التزيين. بعد هيك لحتى أقدم البانكيك بطبق التقديم رتبت حبات البانكيك بهاي الطريقة، واحتجت لشوكولا نوتيلا، زبدة الفول السوداني، وصوص اللوتس. طبعا كمان فيكم تستخدموا صوص البيستاشيو بتضيفوا النكهة اللي بتفضلوها. رسمت خطوط بهذا الشكل على قطع البانكيك. بعد هيك زينتها بقليل من الفستق الحلبي، سبرينجلز، وحبيبات الشوكولا. طبعا طريقة التزيين اختيارية، فيكم تزينوها كمان بقليل من قطع الموز أو الفراولة أو الكيوي والأناناس، نكهة الفواكه اللي بتفضلوها. شوفوا ما شاء الله طالعة معانا النتيجة النهائية جدا مشهية ومنظرة بيفتح النفس. وبس، وفضلا لا تنسوا لي اللايك والتعليق والاشتراك بالقناة إذا لسه ما اشتركتوا، وتفعيل جرس التنبيهات لحتى يوصلكم كل شي جديد بنزله. وما بمنع من مشاركة الفيديو مع أصحابكم. صحتين وهنا يا رب، وشكرا لحسن المتابعة واستودعتكم الله.